طبشور 2000، عندنا منقالة 1000 فرنك، القومة 1000 فرنك. سلعة la bataille عندها هذه 6000 زيد واحد. بالنسبة لل cahier هو لازم تخلي المواطن يحس باللي كان فرق بين المحل في وسط البلاد وبين المعرض. كي يجي المعرض معناتها كاين اسعار تنافسية سيد والي. هنا عندنا اسعار تنافسية. هنا كاع كبار التجار تاع الولاية راهو هنا. عندك الامام، عندك الوفاء، عندك بيلي. اسعار تنافسية هنا سيد والي. ها هو السيلو هذا، ها هو روح شوف دور 1000 فرنك. عندك cahier لا غارت سيد والي، cahier نخدموه باطل سيد والي، عاد صحتنا خاسرينها الزحر كيما 96 هذا سيد والي. ما تديش فيه 10 دور هذا سيد والي، نهزو نحط خاسر غير صحتي، غير واش باش يجيب لي client. فاهم سيد والي؟ لا غالب، كان لا مطبعة لا والو سيد والي، كلشي راه يجي من الهيه. 96 7500، واه 7500 96. عندنا السيلو، عندنا 2000 طبشور. براس مالها الا ماشي خاسرين فيه. ها هي من قال، هي من قال 1000 فرنك سيد والي. المواطن على حسابها سيد والي. واش بغا هي 1000 فرنك. مسطرة ها هي 2000. ها هي ها كوس 1000 فرنك. لا غالب 2000. حاجة حوايج تنقص فيه وحوايج ما تقدش. cahier لا اله الا الله محمد رسول الله. 3000. معليش معليش، ما نحبلكمش الخسارة برك. لا ورانا واش دايرين سيدي والي؟ حنا كل حاجة عندنا فيها les étages. قومه تبغي تدي تاع 2000، تبغي تدي تاع 5000، تاع 8000، المواطن كلها على حسابه، ماشي كاع المواطنين كيف كيف. الحمد لله كلها والقدرة الشرائية نتاعه. حنا راه عندنا هاي تلقى من جاره، تلقى عندنا من 2000 الى 10000، كلها وكيفاش يشري. كاين اللي كيبغي يقلش ولاده يشري الحاجة الزينة، كاين اللي يتبع الماركة كيما غير المنجاره كاين ماركة. مسطرة 2000 كاين، ها هي المسطره اللي ما تقردش، كاين اللي يبغي يديها لولاده، ها هي دير 7000 ما تقردش كاع. وكلها كيف عندنا تاع 2000. واه.